بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعظم على المؤمنين المنة وجعل الصوم حصنا لعباده وجنة وسعادة روحية للنفوس المطمئنة، وفتح لهم به أبواب الوصول إلى الجنة، ودفع عنهم كيد الشيطان وخيب ظنه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مسرا ومعلنا، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله دعا إلى ربه فما ضعف ولا ونى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أهل الفضل والسنى والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ونسألك اللهم العلم النافع والعمل الصالح، وارزقنا من الفهم عنك وعن رسولك صلى الله عليه وسلم ما يبلغنا درجة الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل وعلا أن كما جمعنا في هذا الحرم المبارك أن يجمعنا سويا تحت ظل عرشه على سرر متقابلين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وأسأله جل وعلا أن يبلغنا وإياكم شهر رمضان، وأن يعيننا فيه على الصيام والقيام، وأن يكتبنا ممن يقومه ويصومه ويقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وأن يكتبنا فيه من عباده المقبولين، وألا يجعلنا من المردودين الخاسرين. وأسأل الله جل وعلا أن يجزل الأجر والمثوبة لإمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين ملك سلمان بن عبد العزيز، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان حفظهم الله، على ما يولونه للحرمين الشريفين وقاصديهما من رعاية فائقة وعناية بالغة. وأسأل الله جل وعلا أن يكتب لهم الأجر والمثوبة على كل ما يقدمونه للإسلام والمسلمين في كل مكان. وأسأل الله جل وعلا أن يجزل الأجر والمثوبة لرئاسة الشؤون الدينية بالمسجد الحرام والمسجد النبوي، وعلى رأسهم صاحب المعالي الشيخ الأستاذ الدكتور عبد الرحمن بن عبد العزيز السديس، على إقامة هذه الدروس والمحاضرات، والتي تسهم بشكل كبير في توعية الناس وتعليمهم وتبصيرهم بما يعود عليهم بالنفع والفائدة في دينهم وفي دنياهم. وتأتي هذه المحاضرة الموسومة بمقاصد الصيام ضمن الدورة العلمية الثانية لأئمة الحرمين الشريفين والمقامة في رحاب المسجد الحرام. فأقول مستعينا بالله: هذا هلال رمضان قد دنت ولادته واقتربت إطلالته، وهبت من رمضان نفحاته، ولاحت ساعاته، وأقبلت أفراحه. أيام مباركة وليال فاضلة وشهر كريم نهاره صيام وليله قيام، وما بين ذلك
أذكار ودعوات وابتهالات في خلوات وجلوات، وأعمال بر لا تعد ولا تحصى ولا تحد ولا تستقصى، وميادين خير يتسابق فيها المتسابقون، وساحات إحسان يتنافس فيها المتنافسون. وإن في رمضان عطاءات ربانية غامرة ودروسا عظيمة وافرة. وإن دين الإسلام مبني بعد إفراد الله جل وعلا بالعبادة على الحكمة والخير العميم. ولهذا فإن لهذه الشريعة الإسلامية تكاليف سامية المقاصد عظيمة الفوائد بديعة الأسرار. والله جل وعلا من أسمائه الحسنى الحكيم، وهذا يقتضي بأن الله سبحانه وتعالى متصف بصفة الحكمة. ولذلك كل ما يقدره الله ويأمر به ويشرعه فإنه لحكمة وحكم بالغة شرعها الله سبحانه وتعالى تحقيقا لمصالح العباد في الدنيا وفي الآخرة. وهذه المقاصد والأسرار والغايات تعرف بالتتبع والاستقراء، وهذا ما يسميه أهل العلم بفقه المقاصد الشرعية. وأهل العلم كانوا وما زالوا يولون هذا العلم اهتماما كبيرا وعظيما. ورحم الله شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله حينما قال: ومن عرف حكمة الشارع فهو الفقيه حقا. وعندما نقول المقاصد الشرعية، عندما نقول المقاصد الشرعية ماذا نعني بها؟ المقاصد الشرعية هي الغايات والأحكام التي راعاها الشارع في تشريع الأحكام تحقيقا للمصالح، تحقيقا لمصالح العباد في المعاش وفي المعاد، وجلبا للمنافع ودرءا للمفاسد. ولذلك ابن القيم رحمه الله تعالى قال: جاءت هذه الشريعة بتحقيق المصالح وتكميلها ودرء المفاسد وتقليلها. وهناك العلماء يقولون أن هناك مقاصد عامة وهناك مقاصد خاصة. عندما نقول مقاصد عامة فنقصد بها هي المقاصد التي راعاها الشارع في جميع أبواب الشريعة، مثل الضروريات الخمس، حفظ الضروريات الخمس، ومراعاة رفع الحرج والتيسير إلى غير ذلك. أما المقاصد الخاصة فهي التي راعاها الشارع في باب من أبواب الشريعة، كالمقاصد التي راعاها الشارع في الصلاة أو في الصيام أو في الزكاة أو في غيرها. ولو سأل سائل: هل هذه المقاصد كانت موجودة في زمن الصحابة رضوان الله عليهم؟ ومتى بدأ بناء هذا العلم؟ والملاحظ في تاريخ هذا العلم أنه مر بمراحل. فالصحابة رضوان الله عليهم عايشوا التنزيل وعاشوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، فهم أعلم الناس وأعلم الخلق بهذه الشريعة، وعايشوا مراحل التشريع فهم أعلم
الخلق بهذه الشريعة، فيعرفونها ويعرفون دقائقها ويعرفون أسرارها وغاياتها ويعرفون أحكامها ومقاصدها. ولذلك كانوا يطبقون هذه المقاصد في أقوالهم وأفعالهم وفتاويهم، وتلحظ هذا في جميع أمورهم وشؤونهم. وكما قال ابن مسعود رضي الله عنه عن الصحابة رضوان الله عليهم، قال أنهم كانوا أطهر الناس قلوبا وأكثرهم علما وأعمقهم فهما وأقلهم تكلفا. إذن كانوا يطبقونها عمليا، لكنه كعلم لم يبنى في زمانهم، وهذا في المقاصد وفي غيرها، كما هو الحال في علم النحو وكثير من العلوم، والحديث أيضا كذلك، وغيرها كثير من العلوم كانوا يمارسونها الصحابة، وأخذت من حياتهم تلك العلوم من أقوالهم من أفهامهم من طلابهم، ثم بنيت هذه العلوم إلى أن جاء الإمام الشافعي رحمه الله وألف كتابه الرسالة، وأسس كما تعلمون وبنى أول لبنات علم أصول الفقه، مع أن علم الأصول الفقه كذلك ينطبق عليه من طبق على العلوم الأخرى أنها كانت موجودة، لكنه كبناء علمي ووضع الضوابط. فالشافعي كان رحمه الله هو له قدم السبق في هذا الأمر، وربط في كتابه بين الأحكام وبين الغايات والمقاصد إلى غير ذلك. لكن أول من تكلم عنها صراحة ووضوحا هو الإمام الجويني رحمه الله، ثم بعده صاحب كتاب المستصفى، ثم بعض أهل العلم تكلموا، إلى أن جاء الإمام الشاطبي رحمه الله في كتاب الموافقات وأسس هذا العلم وبناه بناء كعلم مستقل. ولذلك عرف الإمام الشاطبي بهذا العلم، علم المقاصد وغيره من العلوم. لا نريد الإطار له، لكنني أحببت أن نتكلم عن هذه المقدمة ما دمنا نتكلم في المقاصد. ومن المتيقن أن الأحكام إذا ربطت بعللها ومقاصدها كان لذلك أثر كبير في تأديتها على الواجب وعلى الوجه الذي يريده الله سبحانه وتعالى. وتكلم أيضا الشاطبي عن المقاصد الأصلية والمقاصد الفرعية، فقال: وفي الصيام سد مسالك الشيطان والدخول من باب الريان والاستعانة على التحصين، وكذلك سائر العبادات فيها فوائد أخروية وهي العامة، وفوائد دنيوية وهي كلها تابعة للفائدة الأصلية. إذن تكلم عن الفوائد الأصلية والفوائد التابعة. وأول المقاصد وأعظمها من الصيام هو تحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى، فالله جل وعلا يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فكل هذه الشرائع والرسل ما بعثوا إلا لتحقيق التوحيد، تحقيق العبادة لله جل وعلا، وتحقيق إياك نعبد وإياك نستعين. فكما قال الإمام النووي ابن القيم رحمه الله: كل ما جاء في القرآن جاء في سورة البقرة، وكل ما جاء في سورة البقرة جاء في سورة الفاتحة، وكل ما جاء في سورة الفاتحة جاء في قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. إذن المراد النهائي والمقصد الأعظم هو تحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى. إذن مقصودها الأعظم هو تحقيق العبودية التامة لله والاستسلام له والامتثال لأوامره والاجتناب لنواهيه. فمن المهم أن نستحضر تلك الحقيقة الربانية، ونعلم أن من تمام العبودية لرب العالمين أن تكون عبادتنا
خالصة لوجه الله سبحانه وتعالى وعلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فكما لا يخفى على شريف علمكم أن الأعمال لا تقبل إلا إذا كان فيها إخلاص ومتابعة، أن شرطي قبول العمل الإخلاص والمتابعة، أن تكون مخلصا لله ومتابعا للنبي صلى الله عليه وسلم. فالإخلاص لوحده لا يكفي إذا ما كان على سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ومتابعة سنة النبي صلى الله عليه وسلم لا تكفي إذا كان بدون إخلاص لله جل وعلا. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى في مطلع سورة الملك: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال الفضيل بن عياض: ما معنى الأحسن؟ قال: أخلصه وأصوبه. ولذلك قال العلماء أن في حديث إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، قالوا عن هذا الحديث أنه يقوم عليه نصف الدين، والحديث الآخر: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، يقوم عليه أيضا نصف الدين. قالوا إن الدين يقوم على حديثين: إنما الأعمال بالنيات، وحديث من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، لأن حديث إنما الأعمال بالنيات يمثل جانب إيش؟ الإخلاص، ومن أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه جانب المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. والإنسان مطالب في الصيام بالنية في كل ليلة، مطالب بالنية في كل ليلة. وذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. وفي خلاف طبعا وقع بين أهل العلم: هل تكفي نية واحدة لرمضان كله أو في كل ليلة يعني يحتاج إلى تجديد النية؟ المقصود أن الإنسان مطلوب أن ينوي صيام شهر رمضان، وأن يصوم كل يوم، وأن يجدد النية في كل ليلة. والأمر الثاني أنه يخلص النية لله سبحانه وتعالى، بأن لا يكون هذا العمل لأحد من البشر، ألا يكون لأحد من البشر في عمله شيء، أن يكون عمله كله لله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يقول في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وقد فسر كثير من العلماء قوله تعالى إلا الصوم فإنه لي على أنه عبادة قلما يدخلها الرياء، لأن المرء يصوم ولا يطلع عليه إلا مولاه سبحانه وتعالى. ويؤكده ما جاء أيضا في بقية الحديث: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. نعم. من المقاصد العظمى والكبرى أيضا في الصيام ما جاء في قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فمن أعظم مقاصد الصيام ومعانيه ومطالبه تحقيق التقوى. والتقوى عرفها كثير من أهل العلم. فقال بعضهم، ونبدأهم بالإمام علي رضي الله عنه عندما قال: التقوى هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. وقال بعض أهل العلم: التقوى هي أن يراك الله حيث يحب وألا يراك حيث نهاك. فالله سبحانه وتعالى يحب أن يراك في أماكن الطاعة، يحب أن يراك مصلية، يحب أن يراك صائمة، يحب أن يراك طائعة، يحب أن يراك دائما تلف وتدور حول ذكر الله سبحانه وتعالى وما والاه. ولكن الله جل وعلا لا يحب أن يراك في أماكن المحرمات والمعاصي والشبهات وما لا يرضاه الله سبحانه وتعالى. حتى الاقتراب من الشبهات ومن الحرام فإن الشريعة تحذر منه. فكما جاء في الحديث الشهير: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. وجاء في الحديث: فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه.
فقد استبرأ لدينه وعرضه. ومن اللطائف الجميلة في كلمة عرضه أن بعض أهل العلم قالوا وفي هذا أن المحافظة على السمعة أنها من مقاصد التشريع، أن المحافظة على السمعة من مقاصد التشريع، أن الإنسان يحافظ على سمعته. وذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. ولذلك الإنسان يحافظ. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الشهير تعرفون عندما قال: حسبكم إنها صفية. الإنسان يحافظ على نفسه وعلى سمعته. فالإسلام يمنعك ليس فقط من الوقوع في الحرام، يمنعك حتى من الاقتراب من الحرام. ولذلك الله سبحانه وتعالى ما قال لا تزنوا، وإنما قال ولا تقربوا الزنا، مجرد القرب، لا تقرب أصلا. وذا قال: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، في ارتباط بين غض البصر وحفظ الفرج. من أراد أن يحفظ فرجه يجب عليه لزاما أن يغض بصره. كذلك المرأة: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. هناك ارتباط وثيق بين غض البصر وبين حفظ الفرج، خاصة في هذا الزمن اليوم الذي أصبحت وسائل الإعلام منتشرة فيه، وأصبحت قريبة من الإنسان، ويرى فيها أمورا لا ترضي الله سبحانه وتعالى في بعض المقاطع وبعض الوسائل. فيجب أن الإنسان يكون محتاطا وأن يحذر وأن لا يقترب أصلا من الحرام، لأن الله سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. إذن الشيطان له خطوات، ما يقول لك قع في الحرام مباشرة، وإنما يجعلك تأتي إلى الخطوات وإلى الأمور التي تسبق هذا الأمر حتى يجعلك تأكل الطعم ثم تقع في الحرام وأنت لا تشعر. ولذلك من التقوى أن الإنسان يحافظ على نفسه. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى العصيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. وقال الشاعر أيضا: إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب. وأجمل من ذلك قول الله سبحانه وتعالى عندما قال: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله ما يعملون محيطا. فالعاقل الحصيف هو الذي يؤمن حاضره ويؤمن مستقبله. ولا يمكن أن الإنسان يعيش استقرارا نفسيا إلا إذا حرص على السلام في الحاضر والسلام في المستقبل القريب والسلام في المستقبل البعيد. ولذلك صاحب الدنيا الغافل عن الآخرة الذي يؤمن الدنيا والمستقبل القريب ولا يؤمن المستقبل البعيد تجده مضطرب، لا يمكن أن يستقر نفسيا، لأن الدنيا مهما كانت موجودة، مهما كانت متوفرة، مهما كانت أسباب الحياة الهانئة موجودة، لكنه يخاف دائما وأبدا مما بعد الموت. ولذلك هذا يخاف مما يقول، وهذا لكن تجد هذا الإنسان يخاف مما يسمونه بمثلث الرعب، اللي هو المرض والهرم والموت. المرض والهرم والموت لا يحب ولا واحد منها ولا الحديث حتى فيها، لأنها ستنقله إلى ما بعد هذه الدنيا، فهو يخاف مما بعد الموت. أما المؤمن فهو حريص على تأمين الآخرة وتأمين الدنيا، حتى ولو الدنيا أصبح فيها قصور فلا يقلق كثيرا، لأن المهم عنده تأمين الآخرة، لأن الدنيا طبيعتها الابتلاء أصلا. فقد يكون ما أنت فيه هو ابتلاء من الله سبحانه وتعالى لك، وهو الحياة التي كتبها الله سبحانه وتعالى لك، فأنت راضي بما يكتبه الله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر، فأنت مسلم لأمر الله سبحانه وتعالى. والمؤمن إذا أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. هذا حال المؤمن. ولذلك المؤمن تجد عنده هذا الاستقرار النفسي،
لأنه حريص على تأمين الدنيا وتأمين الآخرة. ولذلك الأعرابي عندما قيل له عندما أصابه مرض مميت فقيل له إنك ستموت، فقال وأين يذهب بي هذا الموت؟ قالوا يذهب بك إلى الله. فقال مرحبا بالموت، يذهب بي إلى الله إلى أرحم الراحمين، لأنه يحب لقاء الله، والله سبحانه وتعالى يقول من أحب، والنبي صلى الله عليه وسلم من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. فالمقصود أن الإنسان يحرص على التقوى في كل شيء. وتأملوا صفات المتقين في القرآن، تأملوا صفات المتقين في القرآن. القرآن لا يتحدث عن تعاريف، يعني مثل التقوى مثلا ما يعرفها ما هي التقوى، لكنه يذكر أوصافا. فقال الله جل وعلا وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ما عرف التقوى، أعطاك أوصاف المتقين فقال الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. وأيضا عندما قال الله جل وعلا المخبتين قال وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة مما رزقناهم ينفقون. أيضا في سورة الأنفال عندما قال الله جل وعلا إنما المؤمنون، قال جل وعلا في مطلع الأنفال يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله والرسول إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. احرص على هذه الأوصاف، حاول تطبقها في نفسك إذا أردت أن تكون من المتقين. ابحث عنها. المخبتين ابحث عن أوصافهم، المؤمنين ابحث عن أوصافهم، دائما ابحث عن الأوصاف التي ذكرها الله سبحانه وتعالى. صفات الأنبياء ماذا قال الله عنهم؟ مثلا في سورة الأنبياء عندما تكلم عن الأنبياء جل وعلا قال جل وعلا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعون، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وفي الآية الأخرى قال وكانوا لنا عابدين. فالمقصود أن الإنسان يحرص على ذلك. فالتقوى من أعظم المقاصد التي يحققها الصيام، ويريد الله جل وعلا أن يحققها فينا. وبدأت بيا أيها الذين آمنوا، ويا أيها الذين آمنوا قال ابن مسعود رضي الله عنه قال إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا أو يا أيها الناس فأرع لها سمعك فإنما هو أمر تؤمر به أو نهي تنهى عنه. إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا أو يا أيها الناس فأرع لها سمعك فإنما هو أمر تؤمر به أو نهي تنهى عنه. إذن هنا قال يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. إذا ليس فقط أنتم إنما حتى الأمم التي قبلنا فرض عليهم الصيام. لماذا؟ لعلكم تتقون. إذن الهدف الأعظم والأسمى أن نحقق تقوى الله سبحانه وتعالى المؤدية إلى إرضاء الله سبحانه وتعالى وتحقيق العبودية لله جل وعلا. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث الذي أخرجه البخاري ومسلم قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وإيمانا أي إيمانا بوجوبه، واحتسابا استشعارا للأجر. إيمانا أي إيمانا بوجوبه، واحتسابا استشعارا للأجر من الله سبحانه وتعالى. ويكفي أن العبد المؤمن يشعر بصيامه أنه عبد لله سبحانه وتعالى، فإن كمال الحرية في تمام العبودية، فإن كمال الحرية في تمام العبودية لله سبحانه وتعالى. وذاك الله سبحانه وتعالى ماذا قال في سورة الزمر؟ قال ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. هذه
هذا المثال الذي ضربه الله سبحانه وتعالى يضربه الله سبحانه وتعالى لحال المؤمن الموحد، قلبه معلق بالله سبحانه وتعالى، يأتمر بأمر الله سبحانه وتعالى، يربط كل شيء بالله سبحانه وتعالى، ولذلك مرتاح، لأن ليس عنده إلا سيد واحد الذي هو الله سبحانه وتعالى، وكل شيء في هذه الحياة هو يؤدي إلى عبادة الله سبحانه وتعالى، وكل شيء يسعى له في هذه الحياة هو يسعى إلى إرضاء الله سبحانه وتعالى، إذا ليس له إلا سيد واحد. حتى السمع والطاعة نحن نسمع ونطيع فيما يرضي الله سبحانه وتعالى، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. إذا نحن مأمورون بالسمع والطاعة إرضاء لله، لأن هذا أمر الله سبحانه وتعالى، فنحن مأمورون بالسمع والطاعة لولاة الأمر في المعروف، فهذا أمر الله سبحانه وتعالى. فإذا أنت حياتك كلها في النهاية تصب وتدور حول إرضاء الله سبحانه وتعالى والإخلاص لله سبحانه وتعالى، وكل الدنيا هي وسيلة لإرضاء الله جل وعلا. إذن ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون، رجلا سلم من رجل، أما الآخر حاله لا، هذا عنده أسياد كثير، فهذا يأمره وهذا يأمره وهذا يأمره. وذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث قال: تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميصة، سماه عبد. إذن هذا يعبد المال وهذا يعبد المنصب وهذا يعبد الجاه وهذا يعبد وهذا يعبد، فالقلب هو مشتت. أما المؤمن لا، ويعبد إلها واحدا يأتمر بأمر الله، كل حياته مصروفة لله سبحانه وتعالى، وكل الدنيا موظفة بما فيها لإرضاء الله سبحانه وتعالى. هذا هو حال المؤمن. ولذلك التقوى، عندما نتكلم عن التقوى أمر غيبي. الآن البشر كيف يقيس بعضهم البعض؟ تأمل، البشر يقيسون بعضهم البعض بأمور مادية محسوسة، إما مال أو جاه أو منصب أو شهرة، يقيسون بعضهم ببعض بأمور مادية محسوسة ويمكن قياسها. يعني بالمال تستطيع تعرف من الأتجر منكما ولا لا؟ في المنصب تستطيع تعرف من الأرفع منكما. لكن إذا أردت أن تحقق التقوى وأن تقيس الناس بالتقوى، ولهم قياس الله: إن أكرمكم عند الله أتقاكم، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. الآن في الأمور المادية عندما تعلم أنك أرفع منه، إذا كان هذا المقياس عندك مقياس المال، وتعلم أنك أتجر من الشخص الذي أمامك، يصيبك غرور ولا لا؟ لأنك أرفع منه، لأن أمر مادي محسوس يمكن قياسه. لكن في التقوى أمر غيبي لا يمكن قياسه، هذا لا يعلمه إلا الله. فلو رأيت أضعف الناس في الحياة، لو رأيت أضعف الناس يمشي في الشارع، أنت لا تعلم من الأتقى منكما، بل لو رأيت لنفسك فضلا عليه أو أنك أتقى منه، فهذا علامة خطر شديد عليك، لأنك رأيت لنفسك فضلا على أحد عباد الله وأنت لا تعلم، وهذا يدخلك في العجب، يدخلك في الغرور، وهذا يحبط العمل، والوضع خطير. الصحابة هم الصحابة رضوان الله عليهم، يقول أحدهم: لو علمت أن الله تقبل مني سجدة واحدة لاتكلت. قالوا: لماذا؟ قال: لأن الله يقول إنما يتقبل الله من المتقين، فأنا لا أعلم هل أنا من المتقين أم لا. وهم الصحابة رضوان الله يخافون على أنفسهم، فأنت كيف ترى لنفسك فضلا على أحد؟ أحد السلف تعرفون في الحج يقول عندما رأى الناس في يوم عرفة قال: لو لم أكن بينهم لايقنت أن الله سيغفر لهم. شوف الاتهام لنفسه، كيف يتهم لنفسه، لا يرى لنفسه فضلا على أحد. وهكذا هو المؤمن، لا يرى لنفسه فضلا على أحد. إذن أنت عندما تطبق مقياس التقوى في حكمك على الناس، النتيجة الطبيعية من غير تكلف، لن ترى لنفسك فضلا على أحد من الناس، وتقول: اللهم سلم سلم، أريد أن أخرج من هذه الدنيا بما يرضي الله سبحانه وتعالى، صلى الله سبحانه وتعالى أن يتقبل مني. عمر بن الخطاب يسأل حذيفة يقول: هل عدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ عمر رضي الله عنه، عمر ثاني رجل في الإسلام، ويسأل يقول: هل عدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ المقصود أن الإنسان يجب أن يعرف قدر نفسه، ولا ترى لنفسك فضلا على أحد. إذا الأمر يحتاج إلى مراجعة وإلى أن تنتبه
أن تتبع نفسك. طيب، من المقاصد العظمى الإنابة وتزكية النفس، وقد ثبت أن الصوم يورث الانكسار والإنابة والخوف من الله، ففي الصيام تربية عملية على ضبط الغرائز والسيطرة عليها، وترويض النفس وتعويدها على استشعار لذة الانكسار لله سبحانه وتعالى. ولذلك ابن الجوزي قال كلام جميل في صيد الخاطر عندما تكلم أن الإسلام يقوم على الاستسلام لله سبحانه وتعالى، الخضوع لله سبحانه وتعالى، الاستسلام والانقياد لله سبحانه وتعالى، استسلام قلبي، ترضى بأوامر الله سبحانه وتعالى سواء عرفت الحكمة أم لم تعرف الحكمة. فالله سبحانه وتعالى هو الذي يقدر ما يشاء، وهو الأعلم بالخير لك، وهو الخير للناس. ولذلك هناك حكم يتلمسها العلماء في أحكام الشريعة، وهناك حكم يقول العلماء أنها حكم تعبدية. ما معنى حكم تعبدية؟ حكم يختبر الله فيها العباد ليرى منهم الاستسلام، سواء ظهرت لنا الحكمة أم لم تظهر لنا الحكمة، أنت تستجيب وتنقاد وتسلم بأمر الله سبحانه وتعالى. من المقاصد أيضا في رمضان تجديد الصلة بالله سبحانه وتعالى والتوبة والإنابة لله سبحانه وتعالى، لأن ابن آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون، والإنسان يخطئ، هذه طبيعة البشر، يجاهد نفسه ويجاهد الشيطان ويحرص على أن لا يقع، لكنك في النهاية بشر، فلا تعتمد على قوتك في مواجهة الأخطار وفي مواجهة الذنوب، لا تعتمد على قوتك، لن تستطيع أن تصمد. اعتصم بالله، لأن الله سبحانه وتعالى هو القادر على أن يصرف عنك الشيطان، فأنت تستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالله سبحانه وتعالى وش قال في سورة النحل؟ قال إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. واحرص دائما أن تكون من المخلصين، لأن الشيطان توعد البشر، كل البشر، ألد عدو لك في الحياة من هو؟ الشيطان. ألد عدو، يجب أن تستحضر هذا في كل لحظة، أن الشيطان ألد عدو لك في الحياة، يريد أن يفسد عليك الدنيا والدين. احرص أن تتعوذ منه ليلة نهار، وأن تتعرف على خطواته من خلال القرآن، من خلال السنة، من خلال كلام أهل العلم، من خلال كتب العلماء زي مثلا كتاب تلبيس إبليس. تقرأ الكتب التي تعلمك مداخل الشيطان. أحيانا الشيطان يدخل عليك مداخل أنت لا تخطر لك على بال، مثل بعد رمضان قد يأتيك مثلا الشيطان بعد رمضان ويقول لك استمر في قيام مثلا في ختم القرآن مثلا كل 3 أيام، وفي الصلاة مثلا 11 ركعة كل يوم، وهو يعلم أن ما عندك لياقة، هو يعرفك هو، فتحاول أن تستمر لكن يعرف أنك ستنقطع، فيزيدك في الخير لأنه يعلم أنك ستنقطع. إذن أنت تحتاج إلى أن تعرف خطواته. هذه ذكرها ابن الجوزي وغيره من أهل العلم، لأن الشيطان ينتقل مع الإنسان في خطوات. أول شيء يحاول يوقع في الشرك، فإن لم يستطع فينتقل بعد ذلك إلى البدع. طب إذا ما استطاع ينتقل بعد ذلك إلى المحرمات الكبائر، فإن لم يستطع انتقل بك إلى الصغائر. طب إذا لم يستطع حاول معك في المكروهات. طب إذا لم يستطع أدخلك في المباحات، خلاك تتوسع في المباحات، ما عليها إثم لكنه يصرفك على الأقل عن أعمال الخير عشان ما تأخذ أجر، خليك في المباحات. طب إذا ما استطاع أدخلك في المرحلة الأخيرة لا يكاد يسلم منها أحد، أن يجعلك تهتم بالمهم عن الأهم، بالمفضول عن الفاضل. يعني مثلا تقوم آخر الليل تصلي، فيأتيك الشيطان يقول لا هذا وقت المفروض تقرأ طلب علم، تقرأ كتاب الآن، وهو يعلم أن هذا الوقت وقت
قيام ليل، شوف كيف يصرفك. فلا بد تعرف مداخل الشيطان وتخشى منه، وأن تحذر من خطواته. تتعلم هذا كما ذكرتكم من القرآن من السنة، وأن تستعيذ بالله سبحانه وتعالى، أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يحميك منه. من خرج من بيته فقال بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو ضل أو أزل أو زل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو أجهل علي، يقال كفيت وهديت ووقيت، فيهرب منك الشيطان. فالمقصود أن الإنسان يعتمد على الله سبحانه وتعالى، لأنه هو استثنى المخلصين، قال عن المخلصين قال لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. أنت حاول أن تكون دائما من المخلصين. ولذلك يوسف عليه السلام عندما نجاه الله سبحانه وتعالى ماذا قال الله عنه؟ قال ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. إذا أنت تحرص تكون دائما من المخلصين، وأن تستعين بالله على الشيطان وعلى نفسك. ولذلك في كل صباح ومساء ماذا تقول في الدعاء؟ تقول اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. من المقاصد أيضا الصبر، تعليم الصبر. فأنت تتعلم الصبر من الصيام. من الصفات الهامة التي يحققها رمضان صفة الصبر، وهي صفة ضرورية لأداء العبادات، وضرورية لاجتناب المنكرات، وضرورية عند نزول المصائب والنكبات. ولذلك العلماء ماذا يقولون؟ يقولون أن الصبر ثلاثة أنواع: الصبر على الطاعة، والصبر عن المعصية، والصبر على أقدار الله. فتصبر على الطاعة، وتصبر عن المعصية، وتصبر على أقدار الله سبحانه وتعالى. وهذه القيم مثل الصبر ومثل الحلم وكثير من القيم التي يتعلمها الإنسان مثل الأمانة وغيرها، هذه القيم تتعلم تنظيرا وتتعلم تطبيقا. وتعلمها تنظيرا يعني مثل الكلام الذي نقوله مثلا في المحاضرات أو في الدروس أو في البيت، أو يقول لك أحد من الناس كلام تنظير ويعطيك أبيات شعر، وقبل ذلك يعطيك مثلا آيات ونصوص شرعية وأحاديث في الصبر. فهذا مهم، جانب التنظير هذا مهم، لكن يجب أن تحول هذا التنظير إلى واقع حتى تتعلم معنى هذا الأمر. ولذلك فيه قاعدة جميلة يقول من لا يعاني لا يدرك المعاني. من لا يعاني لا يدرك المعاني. لو أعطيك 1000 خطبة عن الصبر وأنت ما مرت بك مواقف تعلمك الصبر، فإنك لا تعلم ما هو الصبر. لو حدثتك عن الحلم كثيرا، إذا ما مرت بك مواقف تعلمك الحلم وكيف تضبط نفسك، لن تعرف ما معنى الحلم. فالحياة كفيلة أنها تعلمك هذه المعاني. ويقولون من لا يتألم لا يتعلم. من لا يتألم لا يتعلم. كثير من أمور الحياة لاحظوا حتى في أنفسكم، يأتيك أحد من الناس، والدك، والدتك، عمك، معلمك، شيخك، ويعلمك على أمر، يقول يا ابني انتبه من كذا، أحذرك من كذا. فأنت تسمع الكلام كلام عربي، لكنك لا تدرك المعنى، فتعيش ثم تدرك المعنى، فتقول والدي قال لي كذا، والشيخ فلان قال لي كذا، الآن فهمت ماذا يقصد عندما قال كذا وكذا. ولذلك البركة في سماع كلام الأكابر، البركة والتوفيق في سماع بعد في هذه الحياة، وأنت تسير في هذه الحياة بعد التمسك بالكتاب والسنة، في سماع كلام الأكابر. من هم الأكابر؟ العلماء. أصدر عن العلماء الربانيين الذين سلمت لهم الأمة في العلم، أمثال شيخنا سماحة المفتي الشيخ صالح
الفوزان حفظه الله، ومشايخنا الكبار أعضاء هيئة كبار العلماء أعضاء اللجنة الدائمة الذين سلمت لهم الأمة في جانب العلم، وأيضا عرفوا بديانتهم وفهمهم الصحيح. ولذلك لا يمكن أن تسلم في هذه الحياة إلا بسماع كلام العلماء، لأنهم هم الذين يعرفون الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح. أنت لابد أن تسير في هذه الحياة على الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح. لو أردت أن تفهم الكتاب والسنة من نفسك لما استطعت. ولذلك يقول من كان شيخه كتابه كان خطأه أكثر من صوابه. لابد أن تأخذ العلم عن الأكابر حتى في أمور الدنيا. الآن الطبيب لو أراد أن يتعلم الطب لوحده يستطيع؟ لابد يتعلم على أطباء قبله يعلمونه. حتى في الصناعات لو أراد نجار أن يتعلم النجارة من نفسه لما استطاع حتى يتعلم ممن قبله في هذا المجال. وكلما سار في هذا المجال تعلم أكثر. ولذلك ابن نجيم رحمه الله في كتاب الأشباه والنظائر قال كلمة بديعة ودقيقة، قال والفتيا صنعة. والفتيا صنعة. ولاحظ كلمة صنع عندما اختارها اختيار دقيق جدا، لأنها فعلا تتعلم. فالمفتي اللي يفتي له 2 أو له 5 سنوات ليس كمن يفتي له 40 و50 سنة. كذلك في الطب، الطبيب اللي له 5 سنوات متخرج من الطب هل هو مثل الطبيب اللي له 40 سنة في الطب؟ وهكذا الحياة. فعليك بكلام الأكابر لأنهم خاضوا الحياة قبلك وتعلموا منها وعرفوا، فتعلم منهم وخذ كلامهم ولا تهمل كلامهم، لأنك إن ضيعت كلامهم ولم تستمع لهم فإنك ستندم عاجلا أو آجلا. الوالدين البركة فيما يقوله، لأن الله سبحانه وتعالى الوالدان مع ما عندهم من الخبرة في الحياة فإنهم يوفقون بإذن الله، نيتهم طيبة لا يريدون لك إلا الخير. فصلى الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم وأن يهيئ لنا من أمرنا رشدا. واطلب من الله سبحانه وتعالى دائما أن يهيئ لك من أمرك رشدا. لاحظ في الآية في سورة الكهف قال الله سبحانه وتعالى ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ما يوفقك الله لمرشد إذا أنت ما تريد الهداية. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وش مفهوم المخالفة؟ ومن يهدي تجد له وليا مرشدا. ومن يهدي تجد له وليا مرشدا. نعم. إذن الصبر ورمضان يسمونه شهر الصبر، يسمونه شهر الصبر، حيث يصبر المسلم على الاجتهاد في الطاعات من صيام وقيام وتلاوة قرآن ودعاء وترك شهوات إلى غير ذلك. وما من قربة إلا وأجرها بتقدير وحساب. وما من قربة إلا وأجرها بتقدير وحساب إلا الصبر. فكما جاء في هذا الحديث كل عمل ابن آدم بلاها إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وأيضا الله سبحانه وتعالى قال عن الصابرين عندما قال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. هنا الله سبحانه وتعالى جمع في هذه الآية بين أصول المصائب ال5. كل مصيبة في الدنيا ترجع لواحدة من هذه ال5: خوف، جوع، نقص أموال، نقص أنفس، نقص ثمرات. هذه المصائب ال5 وقعت على هاجر في لحظة واحدة عندما جاءت إلى مكة، ووضعها كما تعلمون إبراهيم عليه السلام هنا بجوار الكعبة. وقالت له لمن تتركنا يا إبراهيم؟ فلم يرد عليها إبراهيم عليه السلام، فقالت الله أمرك بذلك؟ قال نعم. قالت إذن لا يضيعنا الله. قالت إذن لا يضيعنا الله. فصدقت مع الله فصدق الله معها. حول الله سبحانه وتعالى ال5 مصائب هذه إلى أضدادها إلى يوم القيامة، ليس فقط في زمانها، إلى يوم القيامة. خوف أصبح هذا البلد ومن دخله كان آمنا. الجوع أهل مكة وهذا مستفيض لا يجوعون، فيها بركة سبحان الله العظيم. وفي المدينة كذلك كما لا يخفى عليكم. وأي شيء تبيعه في مكة سبحان الله العظيم يطرح الله سبحانه وتعالى فيه البركة. فالله طرح البركة في أرزاقها. والجوع ونقص من الأموال. أغلى متر في العالم وين الآن؟ اللي حول الكعبة. أغلى متر في العالم اللي حول المسجد الحرام هنا، لو تسأل عن الأسعار تعرف أن أغلى متر في العالم هنا.
والأنفس يأتيه الناس من كل فج عميق، والثمرات يجبى إليه ثمرات كل شيء. ثم قال الله سبحانه وتعالى إذن عندما صدقت مع الله حول الله سبحانه وتعالى هذه المصائب إلى أضدادها، ليس فقط في زمانها وإنما إلى يوم القيامة. وقال الله في نهاية الآية وبشر الصابرين، بشر الصابرين. طيب ما هي هالبشارة؟ مفتوح الكلام، بشر الصابرين، هذا أمره عند الله. وذاك الله سبحانه وتعالى في الآية الأخرى ماذا قال؟ إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. إذن الصبر هذا عظيم وعواقبه حميدة في الدنيا وفي الآخرة. وذاك بعض الأئمة عندما يقرأ في رمضان بعضهم يقف عند رأس الثمن، يسمونه الثمن، عند النجمة قبل إن الصفا والمروة من شعائر الله، لأن هذه الآيات ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وهنا قال إنا لله، إذن أنت أي شيء يأخذه الله منك أصلا أنت لله، إنا لله، فأي شيء يأخذه منك الله سبحانه وتعالى استرده منك، لأنك أنت في النهاية ستعود إليه. وذاك قال إنا لله وإنا إليه راجعون، فلو أخذ شيء الآن هو أصلا سيأخذني في المستقبل إن شاء الله إلى خير وإلى جنة إن شاء الله إذا آمنت بالله وصدقت مع الله سبحانه وتعالى. فذاك أنت تذكر نفسك عندما تصيبك أي مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، هذا يعينك على الثبات. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. ماذا قال بعدها؟ إن الصفا والمروة من شعائر الله. بعض الأئمة يوقف هنا ويبدأ الركعة الثانية أو يبدأ من الغد إن الصفا والمروة من شعائر الله. طيب الصفا والمروة قصة من؟ قصة هاجر، واللي قبلها وقعت عليها المصائب في لحظة واحدة، إذا مناسب أن الآية هذه ترتبط بالآية التي قبلها. فبعد أن تقرأ هذه قل إن الصفا والمروة من شعائر الله، تذكيرا بقصة هاجر زوجة إبراهيم عليه السلام. طيب، ولذلك قال أحد السلف قال فاز الصابرون بعز الدارين، فاز الصابرون بعز الدارين لأنهم نالوا من الله معيته، لأنهم نالوا مع الله، لأن الله سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ إن الله مع الصابرين، إن الله مع الصابرين. طيب، بعده من المقاصد نتحدث عن مواسم الخيرات واستغلالها، وهذا يعودك رمضان أنك تتعود أنك تستغل مواسم الخيرات، لأنك بعد رمضان يجب أن تستمر في استغلال مواسم الخيرات. بعض الناس تمر عليه هذه المواسم ولا يستغلها، أو بعض الناس يستغل رمضان لكنه يعود إلى ما كان عليه بعد رمضان، إذن هذا لم يتعلم الدرس جيدا. أن تتعلم فرض أنك استغلال المواسم، وأنك تستمر على الطاعة بعد رمضان. ليلة القدر أيضا كذلك، استغلال هذه الليلة، ليلة واحدة عن 83 سنة، يعني هي تعادل 83 سنة. ليلة القدر خير من 1000 شهر، فكيف تمر عليك هذه الليلة من غير أن تستفيد منها؟ فالعاقل يحرص على استغلال المواسم. قال البغوي رحمه الله، هذا كلام لطيف جدا، يقول أبهم الله هذه الليلة التي هي ما هي؟ ليلة القدر. أبهم الله هذه الليلة ليجتهدوا في العبادة ليالي رمضان طمعا في إدراكها، كما أخفى الله ساعة الإجابة في يوم الجمعة. الحين العلماء مختلفين متى ساعة الإجابة في يوم الجمعة، وأخفى الله سبحانه وتعالى اسمه الأعظم في الأسماء، هذا كلام البغوي رحمه الله، ورضاه في الطاعات ليرغبوا في جميعها، وأخفى قيام الساعة ليجتهدوا في الطاعات. ولذلك عندما سأله الرجل قال يا رسول الله متى الساعة؟ ماذا قال النبي؟ قال ماذا أعددت لها؟ هذا المهم، ماذا أعددت لها؟ وأخفى الإجابة في الدعاء ليبالغوا في كل الدعوات، وأخفى قبول التوبة ليواظب المكلف على جميع أقسام التوبة. نعم. وأيضا من مقاصد الصوم صحة البدن، وهذا مما لا يخفى، فيه صحة عظيمة للجسم. يقول
ابن القيم رحمه الله: وللصوم تأثير عجيب في حفظ الجوارح الظاهرة والقوى الباطنة وحميتها عن التخليط الجالب لها المواد الفاسدة التي إذا استولت عليها أفسدتها، واستفراغ المواد الرديئة المانعة لها من صحتها. فالصوم يحفظ على القلب والجوارح صحتها ويعيد إليها ما استلبته منها أيدي الشهوات. أيضا كذلك التذكير بالنعم، لأن الإنسان في الصيام يشعر بالجوع، ففي الصوم إحساس بمقدار نعمة الطعام والشراب والاستمتاع، وعندما يحرم منه ونفسه تائقة إليه اللي هو إلى الأكل والشراب يتذكر نعمة الله سبحانه وتعالى عليه، فيكون شكره عليها بالإطعام المتمثل في كثرة الصدقات. والإنسان بطبعه وجبلته لا يحس بالنعمة حتى يفقدها ولو مؤقتا، ولذلك الخسوف من مقاصده العظيمة أن الله سبحانه وتعالى يذكرنا هذه النعمة. أنت متعود كل صباح تصحى فيه شمس، أو في الليل يأتي القمر. فمن المقاصد في هذا الأمر أن الله سبحانه وتعالى يذكرنا بهذه النعمة، نفقدها ولو بعض الوقت ليذكرنا الله سبحانه وتعالى النعمة. مثل الآن الأمراض التي تأتيك وتعرض لك في حياتك، حتى لو الأمراض الخفيفة تتذكر بها نعمة الله سبحانه وتعالى عليك بنعمة الصحة والعافية. وتجد حتى في نفسك عندما تصاب بأي بأمراض حتى لو البسيطة، حتى لو سن، تبدأ تستصغر كثير من الأشياء التي كانت تهمك قبلها، تقول كيف أنا كنت مهتم بهذا أو ببعض الأمور التي كانت تشغلك، لأن الصحة مهمة أن تحافظ عليها. وذاك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أصبح آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه، ما قال قوت شهر، قوت يومه، كأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. وهذا يذكرنا أيضا بحديث النبي عليه الصلاة والسلام، يعني يذكرنا نربطه بكلامنا في الآية في سورة الزمر: وضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون رجلا سلما لرجل. عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح والآخرة همه جمع الله عليه شمله وجعل غناه بين عينيه وأتته الدنيا وهي راغمة. ومن أصبح والدنيا همه شتت الله عليه شمله وجعل فقره بين عينيه. لو عنده ملايين الدنيا جعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. ولذلك تجد بعض الناس دخله يسير لكن فيه رضا، لو وزعت على أهل بلد لكفاهم. ولذلك في كلمة جميلة يقول: ليس العبرة بما تملك وإنما العبرة برضاك عما تملك. وهذا تجده في الناس، بعض الناس عنده خيرات كثيرة لكنه يشعر بالفقر ويخاف، والثاني مطمئن لأمر الله سبحانه وتعالى مسلم لأمر الله، وهذا يعيش مستقر وهذا يعيش مضطرب. صلى الله يجعلنا وإياكم من المؤمنين الموحدين الراضين بما يكتب الله سبحانه وتعالى. طيب، النقطة التي بعدها، وهذا يسوقنا إلى نقطة مهمة جدا في الآيات. الله سبحانه وتعالى من مقاصد الصوم الشكر. قال الله سبحانه وتعالى: لتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إذن أنت تشكر الله سبحانه وتعالى، والشكر مهم جدا. لماذا؟ إبليس عندما توعد العباد، عندما توعد الخلق، ماذا قال؟ قال: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. لماذا ركز إبليس على الشكر؟ لأنه يعلم عظمة الشكر ومكانته ومنزلته عند الله، فلا تقصر في الشكر. والله وعدك بالزيادة مباشرة: لئن شكرتم لأزيدنكم. فعلق قلبك بالله سبحانه وتعالى واشكر الله سبحانه وتعالى. والنعم إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت. النعم إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت. فيجب أن تشكر الله سبحانه وتعالى دائما وأبدا، ويرى الله سبحانه وتعالى في قلبك الرضا والتسليم وشكر الله سبحانه وتعالى على ما أنعم به عليك. وأعظم نعم الله عليك ما هو؟ الإسلام، الهداية، نعمة الهداية من أعظم النعم التي أنعم الله بها عليك. لو أخذ منك كل شيء
بقي لك الإسلام تضمن إن شاء الله أنك تدخل الجنة بإذن الله سبحانه وتعالى. لكن لو أعطيت كل شيء وأخذ منك الإسلام خسرت الآخرة، لم تفدك هذه الدنيا، غمسة واحدة في النار تنسيك كل النعيم الذي عشته في النار. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يجعلنا وإياكم منهم، أن يجعلنا وإياكم إن شاء الله من أهل الجنة ومن أهل الفردوس الأعلى. لكن مقصود أن الإنسان يعلق قلبه بالله ويعرف عظمة نعم الله سبحانه وتعالى. ولذلك الرزق نوعان، الرزق نوعان، كسبي ووهبي. أما الوهبي هو الذي ليس لك فيه أي اجتهاد، وهبي، مثل الآن أنت خرجت وهذا شكلك، أو يهبك الله سبحانه وتعالى ولد، أو يهبك الله سبحانه وتعالى بنت. وذاك لاحظ كل آيات الذرية في القرآن تتكلم عن هبة، لله ملك السماوات والأرض، يهب يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب من يشاء ذكور. لما دعا زكريا هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية. في الدعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. جبريل عندما أتى إلى مريم ماذا قال لها؟ قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. في الآية الثانية في سورة الأنبياء قال فاستجبنا له ووهبنا له يحيى. إذن هذا وهبي، ليس لك أي علاقة، اطلبه من الله. لو عندك ما عندك من الدنيا، إذا لم يعطك الله لم يعطك الله. ولاحظوا بعض الناس عنده ثروات الدنيا ويريد ولد ما يستطيع، إذن هذا وهبي. القسم الثاني الكسبي. الكسبي هو الذي لك فيه اجتهاد. أكثر تفكير الناس في الرزق وين منصب؟ في الكسبي، وينسون الوهبي الذي وهبك الله، مثل صحتك وعافيتك هذا وهبي، وهبك الله هذه الصحة والعافية، احمد الله عليه. أيضا من المقاصد تكبير الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. إذن ذكر الله سبحانه وتعالى من أعظم المقاصد، ولذلك قال الله جل وعلا ولذكر الله أكبر. كل العبادات جاءت لذكر الله سبحانه وتعالى، وهذا من العبودية والتوحيد. ولذلك حتى في الحج تلاحظون قال سبحانه وتعالى واذكروا الله في أيام معدودات. ويقول الله سبحانه وتعالى ليس عليكم جناح تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفة فاذكروا الله عند المشعر الحرام. وأيضا يقول الله سبحانه وتعالى فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله. إذن الذكر دائما هنا في سورة قال فاذكروا ولتكملوا العدة ولتكبروا الله. أيضا في الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي ولذكر الله أكبر. إذن دائما الذكر من المقاصد العظمى. أيضا من المقاصد العظمى تجديد العهد مع القرآن. والقرآن شهر رمضان هو شهر القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ولذلك تعرفون قصص يعني السلف رحمهم الله والصحابة قبلهم، النبي عليه الصلاة والسلام قبلهم كان عليه الصلاة والسلام كان يتدارس القرآن مع جبريل عليه السلام، وتبعه في ذلك صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. والسلف والصالحون إلى اليوم وهم يعني يعطون القرآن وقتا أكبر في رمضان، وفي العشر الأواخر أيضا يجتهدون أكثر وأكثر. وتسمعون يعني قصص كثيرة في ذلك، من كان يختم في 3 ومن كان يختم في يوم إلى غير ذلك من القصص. وأظن بل الشيخ يعني محمد حفظه الله تكلم قبل أيام عن الشيخ محمد برهجي، تكلم عن شهر القراء فتكلم واستفاض في هذا الجانب، جزاه الله خيرا. المقصد الذي يليه تربية على وحدة الصف وعلى التنظيم. أول شيء تربية على وحدة الصف، فالناس كلهم يعني يعبدون إلها واحدا ويستقيمون على أمر الله سبحانه وتعالى ويتبعون نبيا واحدا ويصومون في كل مكان، يصومون حسب التوقيت الذي عندهم، يصومون في وقت واحد بتعاليم واحدة بشريعة واحدة. هكذا المسلمون يعيشون، فهذا يعلمهم وحدة الصف. وهذا من نعم الله سبحانه وتعالى، أن يمن الله سبحانه وتعالى على البلاد والعباد بوحدة الصف والانتماء، كما هو حال في بلادنا المباركة في هذه النعمة العظيمة التي نعيشها من وحدة الصف ومن التئام الرعية مع القيادة، وهذا الأمن الذي نعيشه بفضل الله سبحانه وتعالى. والأمن هو من
الأرزاق الوهبية، لأن الله سبحانه وتعالى قال الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. الحمد لله، العقيدة فضل الله سبحانه وتعالى مما عرفت به هذه البلاد، رفع لواء التوحيد والدفاع دائما وأبدا عن العقيدة، فأكرمها الله سبحانه وتعالى بهذا الأمن مع اتخاذ الأسباب التي تقوم بها هذه الدولة بقيادة خادم الحرمين وولي عهده وجميع أجهزة هذه الدولة المباركة، يقوم بجهود عظيمة يسرها الله سبحانه وتعالى ووفقهم الله سبحانه وتعالى فيها، فحصل مثل هذا الأمن الذي نعيشه بفضل الله سبحانه وتعالى. وما نعيشه في المقدسات في هذه الأماكن الطاهرة المباركة، نؤدي صلاتنا بيسر وسهولة وطمأنينة واستقرار. صلى الله سبحانه وتعالى يديم علينا وعليكم نعمة الأمن والأمان، وأن يحفظ هذه البلاد دائما وأبدا. أيضا من الأشياء التي نتعلمها التنظيم، الإنسان يتعلم متى يأكل متى يشرب، وهكذا الدين يعلمنا الالتزام في كل شيء، الصلاة. أيضا كذلك نتعلم من وداع رمضان، نتعلم أن الحياة لها نهاية، فكل ما يعني كل شيء في هذه الحياة له نهاية، حتى رمضان له نهاية نودعه، فهكذلك أنت تودع هذه الدنيا. فالعبرة بطول العمل وحسن، بطول العمر وحسن العمل. خيركم من طال عمره وحسن عمله. هناك ارتباط بينهم. الآن في ناس كثير الآن يهتمون بمسألة طول العمر لكنهم ينسون حسن العمل. والعبرة ليس كم ستعيش، وإنما العبرة كيف ستعيش، كيف ستعيش. فالعاقل يحرص على هذا وعلى هذا، وأن يحرص الإنسان على ديانته وعلى هذه المواسم واستغلالها خير استغلال. أيضا كذلك من المقاصد العظيمة التي نتعلمها في هذا الشهر الكريم حسن الخلق. ومعلوم حسن الخلق ومنزلته ومكانه عالي عند الله سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أثقل ما يوضع في ميزان العبد يوم القيامة تقوى الله وحسن الخلق. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام ويبلغ الإنسان بحسن خلقه درجة الصائم القائم. فالحسن الخلق هذا مهم جدا، قدمه الله سبحانه وتعالى. والصوم يعلمنا الإنسان عندما يعني يسابه أحد أو يشاتمه ماذا يقول إني صائم، فيضبط نفسه. وإلى غير ذلك من المقاصد أنا يعني حاولت أن أمر عليها مرور سريع. وفي ختام هذه المحاضرة صلى الله سبحانه وتعالى أن بلغنا وإياكم شهر رمضان، وأن يحفظ على هذه البلاد أمنها وأمانها ورخائها واستقرارها وطمأنينتها وولاة أمرها، وأن يحفظ ولي أمرنا خادم الحرمين ولي عهده، وأن يحفظ هذه الدولة، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.